السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الاول قبل ما نبتدي الفيديو والوصفة بتاعتنا، عايزين ندعي كده ان ربنا يرفع عنا البلاء والابتلاء والوباء يا رب العالمين، عنا وعن احبابنا وعن اهلنا وعن اصحابنا وعن المسلمين والعالم اجمع. بصوا معايا فطاير جميلة جدا جدا، طرية وهشة زي ما احنا شايفين. عفوا، جميلة جدا ومقدرة بسيطة، بتتعمل على الطاسة، وانا عاملاها هنا بالسبانخ والسماق. فيها قيمة غذائية عالية جدا. طبعا كلنا عارفين السبانخ، وطبعا كلنا لازم الايام ديت ناكل حاجات فيها قيمة غذائية جدا. السبانخ طبعا فيه قيمة غذائية فيها كبيرة جدا. فانا عملتها هنا بالسبانخ. انتي حسب ذوقك، لو انت حابة تعمليها بشاورما الفراخ، بلحمة مفرومة، بميكس جبن، اللي يريحك واللي انت حباه. هي طريه ومش بتاخد وقت خالص، وفي ثواني على الطاسه كده من فوق، من غير فرن ولا اي حاجه بنعملها. خلاص تمام. بصوا طريه ازاي وجميله، وطعمها مش قادره اقول لكم كان حلو جدا جدا جدا. ندخل على المقادير بتاعتنا ان شاء الله كده ونشوف هنعمل ايه. معايا 4 كوبايات دي زي ما احنا شايفين. في حته فصل فيها الفيديو، انا كنت حاطه معلقتين لبن بودر، ممكن تستغني عنهم بس هما بيديله طعم حلو قوي في العجينه. معايا معلقه خميره صغيره كده. معايا معلقتين سكر، وهحط نص معلقه ملح كده، ملح ابيض. ومعايا ربع كوبايه زيت، ربع كوبايه بس كده، هحطها على الدقيق بس، وابتدي اعجن بميه دافيه خالص، حبه بحبه كده لحد ما تكون معايا عجينه متماسكه خالص زي ما احنا شايفين كده، حبه بحبه لحد ما تتشكل معايا عجينه ملساء طريه. هبتدي بقى نعجن بايدي هنا، اسيب كده المعلقه بعد ما اكتملت المكونات كده اختلطت ببعض، وابتدي اعجن كويس جدا. والحاجات دي بالذات كل ما تعجني فيها اكتر كل ما تديكي نتيجه احسن. اعجن، لو حسيت ان هي محتاجه ميه بزود ميه دافيه، طبعا تكون جنبي ميه دافيه، حبه بحبه كده، وازود لحد ما احصل على عجينه متماسكه زي ما احنا شايفين كده اهو. بصوا هي خلاص عملت من البوله، خلعت من البوله، بصوا ناعمه وجميله ازاي. هسيبها بس تريح وبقى ما اعمل السبانخ. معايا سبانخ حوالي نص كيلو، انا مقطعه الورق بس مش العصب بتاعه. بكون غسلاه كويس جدا ومقطعاه ومخرطاه كده رفيع، وبعد ما بغسله كويس جدا حطاه في مصفى، واخرش عليه معلقتين ملح، لان الملح هتخلي الميه بتاعه السبانخ تنزل كلها. انا عايزه سبانخ معصوره كويس جدا من الميه، لان طبعا لما احطها في الطي والعجين ما تبليليش العجين. اكون مقطعه كميه بصل حلوه كده، 3 بصلات ولا حاجه، مقطعاهم ناعم كده، وحطيتهم على معلقه زبده وقلبتهم يبتدوا يتبلوا، وابتدي انزل بالسبانخ بتاعتي. السبانخ في الوقت دوت تكون بقى نزلت الميه بتاعتها كويس، ولازم اعصرها كويس. هنا حطيت معلقتين سماق زي ما احنا شايفين اهو، واحط معلقه بابريكا، نص معلقه كده، ومعلقتين سماق، وابتدي اقلب الخلطه دي كلها. طبعا السماق بيدي مزازه وطعم حلو جدا، اقلبه كده بيخلي لون البصل حلو جدا. اقلبه كده لحد ما البصله تدبل شويه، وابتدي ابقى انزل عليها بالسبانخ بتاعتي واشوحها تشويحتين كده بسيطه، وخلاص كده تبقى الخلطه بتاعتي هتكون جاهزه معايا ان شاء الله. ابتدي هنا بقى السبانخ اهي، طبعا الملح خلاها، بصوا تلاحظوا بقى الميه اللي فيها، طب هي مصفيه وكانت ناشفه، بس انا لما حطيت الملح ابتدي بقى الميه تنزل زي ما انتم شايفين كده. اعصرها كويس جدا جدا من الميه بتاعتها زي ما احنا شايفين اهو، عشان اما اجي احطها في العجين ما يبوظش العجين بتاعي. ابتدي انزل بيها كده، نخلص الكميه كلها اهو، واقلبها كويس جدا تاخد تشويحه. ولو انا حابه احط نص معلقه سماق تاني، او معلقه سماق تاني ونص معلقه بابريكا بحط، عشان برضو تدي المزازه بتاعتي الحلوه. بعد ما شوحتها شويه كده ابتدي بقى انزل
بنص معلقة سماق ونص معلقة بابريكا، واقلب كويس جدا. هقلب بقى كده، وكده الوصفة بتاعتي جاهزة عشان احشي بيها. انتي وفي عصرة ليمونة، لازم اعصر عصرة ليمونة كده عليها، برضو بتدي طعم حلو قوي مع الوصفة دي. هنا خلاص ابتدي بقى اطفي عليها، وابتدي اجي احشي الفطاير بتاعتي ونشوف هنشكلها ازاي مع بعض. نزلت الاول هنا بمعلقتين زيت زيتون في الاخر خالص بحطهم، زيت زيتون مع السماق، والوصفة دي بتدي تست حلو جدا. خلاص كده بقى هبتدي بقى كده هنا بعد ما ريحت العجينة معايا، هبتدي كده ايه اقسمها لكور متساوية. خلاص هبتدي اشكلها بقى الكور متساوية كده، واكون جايبة الصينية حاطة تحتيها دقيق، واشكلها الكور متساوية عشان افرد كل كورة زي الفطيرة كده معايا. خلاص هخلص الكمية بتاعت العجين كلها اهو. هنا كده خلصت الكمية كلها زي ما احنا شايفين. هبتدي امسك كورة كورة كده وافردها زي عيش التورتيلا بالظبط، دايرة كده زي عيش التورتيلا، وافردها اخففها. هي وصفة عيش التورتيلا بالظبط بس محشية. بعد ما هنا فردتها خلاص كده، فردتها كويس. هبتدي اجيب الخلطة بتاعتي عشان بقى احشي بيها. هجيب بقى الحشوة وابتدي احط الحشوة كده على الفطير واتنيها زي الساندوتش كده، وعشان اقفلها كويس جدا بعد ما بحشيها. الحشوة دي جميلة جدا، وزي ما قلتلك ممكن تستبدليها باي حاجة تحبيها، ميكس جبن، يعني في افكار كتيرة بقى، سوسيس، بسطرمة، اي خلطات تحبيها. ابتدي اقفلها كويس جدا بس عشان ما تفتحش معايا وانا بسويها في الطاسة. هتبقى بالمنظر ده. كنت مسخنه الطاسة عندي، طاسة تيفال ألمونيا مش هتلزق ما تقلقوش. وابتدي او ممكن الصينية ألمونيا وتقلبيها على القلب بتاعتها وتعمل، لان ده عيش مش ما تخافوش، هو مش طري مش هيلزق، ما فيهوش اي مكونات انها تلزق في الطاسة بتاعتنا. انا زي ما احنا شايفين اهو، وابتدي بينفخ كده بيتنفخ كده. حتى لو تلاحظوا هي في فقاعات بتطلع تتنفخ اهي معانا، انتوا ملاحظين ان هي بص منفوخ ازاي. يا دوبك بقى يحمر من تحت اقلبه، ما بياخدش وقت خالص على النار، مفيش دقيقة، وبكون مخرجاه. هنا ابتدي بس اشوفه كده، لو لقيته احمر هروح قلبه على طول اهو. شايفين لونه جميل ازاي وعامل ازاي وطري جدا. اي فطيرة اعملها اروح مطلعاها على فوطة مطبخ عشان واغطيها بيها عشان تبقى طرية وما تنشفش مني. من كل جهة كده بحمرها زي ما احنا شايفين، واسويها برضو مش بتاخد وقت خالص. وطول ما احنا واقفين نذكر ربنا والصلاة على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. وسبحان الله والحمد لله. يعني احنا الايام دي المفروض كمان يعني نكتر من ذكر الله عشان ربنا يرفع عنا البلاء اللي احنا فيه ده يا رب العالمين. امسك واحدة تانية افردها بنفس الطريقة. انا بوريكم واحدة تانية اهو، برضو كل واحدة افردها واحط فيها الحشوة. انت ممكن تقفلي كله وفي الاخر تسويهم كلهم. خلاص كده انا هنا قفلتها وحطيت الحشوة. هبتدي برضو اروح اسويها، وخلي بالك اقفلي الاطراف كويس جدا عشان تطلع ما تفكش منك وانت وانت بتسويها. هنا اهو حطيتها، ما بتاخدش وقت خالص، في ثواني بطلعها. ممكن لو في عشاء بالليل تعمليها، تحشيها ميكس جبن، تحشيها بواقي فراخ عندك، لحمة، وتبقى عشوة حلوة يعني. هقلبها الناحية التانية. وصفة السبانخ ديت بالسماق حلوة جدا وفي
فيها قيم غذائية جدا. السبانخ فيها حديد طبعا، كمية حديد جامدة. هنا بقى انا بصوا مش بسرع الفيديو عشان تشوفوا معايا وهي ايه بتستوي كويس جدا معانا. خلاص هنا هقلبها الناحية التانية اهو. انا ماشيه معاكم واحده واحده، ما سرعتش الفيديو عشان تشوفوا الخطوات بالظبط وتشوفوا وما بتستوي عامله ازاي. هنا بقى بكون خلصت طبعا كل الكميه، هعملها بنفس الطريقه. ال4 كوبايات دول طلعوا لي كميه حلوه جدا اهو زي ما احنا شايفين. بصوا جميله ازاي. عملت لي كميه حلوه جدا اهو زي ما احنا شايفين عامله ازاي، جميله جدا جدا وطريه وهشه. طبعا كل واحده تطلع زي ما قلت لكم حطوها في اوضه مطبخ عشان ايه ما تنشفش. وهنا تكون وصفتنا خلصت، ويا رب اكون خفيفه عليكم. وما تنسونيش بقى باللايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا اي وصفه مني توصلكوا. ويا رب اكون خفيفه عليكم وادعموني بالاشتراك عشان القناه تكبر بيكم. ومتشكره على اي كومنتات حلوه منكم. ويا رب